بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوان اللي تبعوا فيا في القناة نتاعي، نقول لكم أهلا بكم، مغاربة، مصاروة، الجزائريين، توانسة، أيا كان اللي دخل في القناة نتاعي جديد نقول له مرحبا بك، واللي كانوا معايا من قبل نقول لهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا جميع لاباس. أنا جيت ندير جولة في jardin، وحبيت نهضر على واحد الظاهرة راهي صارية هنا في مارساي. كاينين الناس يستغلوا الناس الزوالية بزاف، après يجيو يصوروا معاهم في الفيسبوك ولا في اليوتيوب ويطلقوهم باش يجمعوا بهم les commentaires باش يديروا صوارد برك. Non، ماشي هذاك. ربي ما قالش هكاك. ربي قال لك باغي دير الخير دير الخير ونساه، ماشي دير الخير تصور معاه. نقدروا نديروا الخير ونصوروا معاه مع ايا كان، بصح ماشي ديك publicité. كاين واحد جا من باري اسمه بوعكاز مراد، وجا هنا لقى طفل مريض. هو ما كانش مريض، يعني من الاول كان لاباس عليه، après ولا الاولاد صحابو شربوا له la drogue ولا ما علاباليش، العلم عند الله، مرض. من بعد جاب هو جا صور مع بنته وكل شيء، دار بيه publicité، عيط les pompiers، جاو داوه من ال Conception، جاو les pompiers داوه. صور لا محالة هو باش يدير الفيديو هو وبنته و c'est bon، باش يلم les commentaires. داوه، زادوا داروا له برا تاع la drogue، خاطر واحد مهبول واش راح يعطيو له دواء؟ راح يرقيو له؟ ما يرقيولوش، يعالجوه بالعلاج الطبيعي ما مستحيل. انا في فرنسا، ما نكذبوش على بعضنا. Après داوه la Conception، لا علينا. صور معاه، l'essentiel هو قال بلي انا ديتو للسبيطار، après اني طلعته معايا لباري وراه عايش عندي وراني نوكل فيه ونكسي فيه. ما كاش منها، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الطفل راهو مازال يبات برا، مازال عريان، مازال حفيان، مازال محتاج بزاف حوايج. و ب les preuves ما نقدرش نصورو انا، لان شخصيتي ما تسمحليش باش نصور واحد مريض، خاطر ماكش انسان، الشي اللي فيه يكفيه كيما نقولوا احنا في بلادنا. بصح حبيت نوجه رسالة للاخ مراد بوعكاس، ما انت تقول اتقوا الله وراك تقول راني ندير الخير لوجه الله، بصح علاش انت تصلي وترقي في الناس ولعبها زعما بولحيه وكل شيء وانت تكذب؟ Non، حرام، راهو حرام. باغي دير publicité دير باي حاجه، كاين بزاف حوايج تقدر دير بين publicité، بصح publicité بانسان مريض باش تدخل بين تصوير، عيب عليك. ربي ما يغفرش، ربي ما يغفرش. واليوم فيه وغدوه فيك، قال لك يوم لكم ويوم عليكم. ما الواحد ما يقولش بلي انا ça y est، يعني في الدنيا هذه اني قفزت واني درت واني بنيت واني عليت. Non، تقول ماني كسيت وعايش عندي لاباس عليه ومرتاح. سبحان الله، واحد مختل عقليا مسكين. La drogue لازم له ما صح باش يدخلوه على الاقل 3 شهور 4 شهور بالك يرجع كما كان. بصح ما نستغلوش الفرص. باغي دير الخير دير الخير وخلي ربي يعطي رزق، ربي يكافيك به. ماشي دير الخير وتصور معاه، après طفل هامل برا، انت تقول ما عايش عندي لاباس عليه، طفل يبات برا. سبحان الله، عيب والله عيب. كي نعود احنا عرب في بعضنا احنا مش صافيين، تحوسوا القبور يصفاو معانا، تحوسوا اليهود يصفاو معانا، كاش منها. نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل في الانسان اللي يستغل، خاطر ماكش بزاف هنا لاعبينها مديرين جمعيات مسلمين. انا نوصي الناس اللي يجيو جدد للمرساي ولا لاي بلاصة، انا ما نعرفش، l'essentiel انا نعرف مارساي مليح. J'arrive. نعرف مارساي مليح، خاطر هنا des escrocs يحبوا ينتهزوا الفرص، يحبوا يبينوا روحهم بلي هما يقدروا يديروا كل شيء، après يجبدوا بك tapis كيما نقولوا حنا. حتى انا كي جيت. حبوا يلعبوا لي اللعبه. Après ولاو يهدوني في بنتي باش يحرقوها لي. Mais الحمد لله، الواحد كي يعود صافي مع ربي ما يخافش من الشعب، ما يخافش من الغاشي. هما مدايرين يجي الباب يتبهاو به، بصح احنا عندنا رب كريم، احنا عندنا ربي. والحمد لله تغلبت عليهم بقوة الله، خاطر انا مشيت مع بنية. انا جيت بنتي نداوي فيها مريضة، قال لك non، احنا نديروها في لونسيوها في الفيسبوك. وانا ما كنتش نعرف مليح فيسبوك، ما نكذبش عليكم، ما ندخلش في حوايج كان ما تخصنيش. Après داروها في فيسبوك، طلقوها، الناس عاونوها، داو لي 27 mille euros، يعني داو جهنم. ما قال لك اللي دالك خبالك. بصح حنا هذه ماشي مليحه، الواحد اللي تحرق ما يخليش الناس اللي يجيو من وراه باش يتحرقوا. انا نوصيكم كي تجيو هنا ما تامنوش في الجمعيات، لان راهم كلهم سراقين وكذابين. منظر رائع. المهم نكمل معكم. انا مجرد واسطه، يعني درت كلمه قلتها ما هم باش باغية الناس تنظر، والناس اللي حابين ينتقدوا كلامي بحاجة اخرى، كل واحد ربي يسهل عليها. بان نقدر نقول الناس انا صحيحه والناس الاخرى تكذب. L'essentiel انا نصحت نصيحة لوجه الله، خاطر بزاف جاو وقالوا لي وانا عطينا الجمعيات، كي ما نعت لهمش بانت لهم انا بخلتهم. انا ما نبغيش نعت حاجة انا نضريت فيها وشفت ناس نضروا فيها. كاينه وحده حطموا لها حياتها، وحده تونسية، في 2015، non، 2014، 2015، حطموا لها حياتها، داو لها ولدها، بداو مدوه ال foyer، وهي قالوا نحن دوك نقوموا بيك، نعيشوك la belle vie وكل شيء. و après ولاو ضيعوا على حياتها، خلاوها سمحت في راجلها في تونس وقعدت هي هنا تدمرت. بنتها اللي في البلاد قعدت غير تبكي عليها، والطفل هذاك ما على بالهاش لمن مدوه. مدوه كاينين الناس محتاجين ولاد ولا ما عم باليش، مدوه l'essentiel وما سلكوا عليه، ماشي مدوها gratuit. بصح هذه الشيء اللي حبيت نوصلكم ليه، ونتمنى طراش، نتمنى، سمحوا لي قلت طراش، نتمنى ان شاء الله درت حاجة ولو كان بسيطه، والشيء اللي نقدر نفيد به نفيد به، واللي نقدر نعاون به في سبيل الله نعاون به في سبيل الله، وربي يقدرنا على فعل الخير. حتى احنا ناس داروا فينا خير وحنا نديروا في ناس الخير وبلا مزيتنا. قال لك اللي ترهنوا بيعوا ولا تخدموا طيعوا ولا كيفاش يقولها. هذه الحكاية، ونتمنى مع منكم ان شاء الله تكونوا كل لاباس، ان شاء الله يكون العام هذا العام الجديد يكون عام فرح وسعادة على أمة محمد. ربي يرفع علينا هذا الوباء، وإن شاء الله تكونوا كاملين لاباس، واللي مريض ربي يشفيه، واللي غرب ربي يقلبه لوالديه، واللي مات ربي يرحمه ويوسع عليه، واللي باغي فرح ربي يفرحه، وربي يجمع شمل كل مغترب ومغتربة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.